قالت وزارة النقل والاتصالات عبر حسابها في تويتر إن الحركة المرورية في كامل أجزاء طريق الباطن السريع سيتم فتحها يوم الاثنين 7 من شهر مايو المقبل. قرار وزاري بحظر استيراد الطيور الحية ومنتجاتها ومشتقاتها ومخلفاتها من جمهورية غانا وقبرص وأفغانستان وساحل العاج لحين زوال سبب الحظر الذي رفع عن جمهورية كرواتيا وسلوفاكيا ولاوس وتوغو وزيمبابوي. الدفاع المدني يتمكن من إخماد حريق شب في منزل مع وجود محتجز بمنطقة الوادي في ولاية صلالة، ونتج عن الحريق وفاة شخص من جنسية أفريقية.